السلام عليكم اسويثمات منيح ان شاء الله غير يقاقا كنيت مليح. نهارا كيش نتي تشاركخ السيجار يتزد سبحان الطاس سلابات افيلو مش سقانا اغرومي نطو كي تزدي صباح سوا الطاس حسن زي في دو بريك منيح ان شاء الله ايثما سويثما هذاكم يعجب يوزدي الشنا. يا مرحبا بكم غوسات التريفيه صفرح مي غاري تفهم بداية جام بداية لي كومونتير عافاكم بارك الله فيكم كناوي الجابي. تمني راكم يجن هذا سبحانه ان شاء الله عافاكم مره تمسويت ميك خزان فيديوهاتينو قوم نهارا هذاكم كخلي السيجار نيت دا سبحان الطاس شناهي الطاس نشكيختو من سي الشرا كني وعاوز من ماخس تقم شنا مامي قلت غو عشي يصغروا من الطاق ويجيبوا لي في دو بريك تزدي يكسي الزشت تزد شويه وها خماني تزد صباح الطاس وتكسيو الزشت تزد شنا نشقري ختي المقراك نوما خصك تقم كفاره نقمت كفاره. بسم الله. غاري 500 غرام نويازيد تدماث نويازيد غاري مش سقان بطاطا نيت بطاطا ثينوان كمان يجنج بصر حايخت شعريه الشينوا تفريد كيخ ثلاثه شغتي اثنين ما ولا كتاني شاك ثلاثه على حسب نوم. غاري مش سقان لي زيبيس تاع لي زيبيس ويا زيت المرح شويه نشحره شويه تجاوز شتي غاري غروما وان طاك يدوز دس صباح الطاس. بسم الله كيخ شويه نشتا حرشت الويل دوليف 500 غرام دو بلون دو بولي 2 pommes de terre elle est déjà cuite à l'eau et un oignon mixé et vermicelle chinois et les épices, j'ai les épices spéciales, les épices de poulet, un peu de poivre noir et un peu de sel. Et j'ai mis 3 bottes de vermicelle chinois, j'ai mis de l'eau bouillante, je laisse reposer en attendant. غير ثلاثه تيناهين شعريه قمان وان تينين تحت تميني تحت قماني وان يخصن تجن حتى في السين غنتفنت في السين تاع بدرت الكولور صافي وانت صافي غا كي سويتما يا زيدني قرا وسكي خوساني خوالو كي غاسي لا ماناش تتسمخ وصافي خاصك نين طنجايين الطوماطيش جي مي 2 cuillères à soupe de tomate concentrée et j'ai mis des 2 grosses cuillères de crème fraîche à la fin. Ça y est, après je rajoute des pommes de terre et des vermicelles chinois et un pot de coriandre. من بعد نسكر شويه vermicelle شعريه الشينوا نسكر بطاطا نسكر قصبه صافي تشخط تصمد خصها تصمد. après je laisse refroidir. On ne pousse pas sur la pâte comme ça chaud, on laisse refroidir maximum. صافي نقاش نتا سويتما سوا كلشي هو شي فارميسالين الشينوا وتسنن مرتاع نتا السوا نتا تفسي تقصقص بالشراد je le coupe avec les saisons comme ça je facile à mettre de la pâte. Un peu de coriandre غير شويه من الخصبه صاي اتحرش غير الشخط تصمد. Je le mélange bien et je laisse refroidir. C'est bon, là, c'est prêt. Voilà, c'est ça la pâte que j'ai mis à la place de feuilles de briques. Ça c'est le meilleur. أحسن باش سقان أحسن لا بات شدي تسمر خمو تاني زي هاك نهارا تصبح الطاس نطاك روخا قاقطاس نزنوزنتين كسيلا كارفون دابور كارفون لو كلي غاسنتشي زني دالمي ماغازاناني في مزيانين قطاسنت صافي غير شويه نويازيد غير شويه مش سقان فروماج مش ميغا فروماج n'importe quel fromage et après j'ai mis un peu d'eau à côté de moi et je le colle
avec de l'eau, je mets un peu d'eau et je le colle. Ça coule vite et c'est très bien. Cette pâte, c'est le meilleur pâte. Je l'aime trop. Bon, ça y est, je le remplis comme ça. تعمر لا سكر شوية fromage. يا تسكر للسيجار. كني تكس مش حاسة ما تقنت الطاس ما تقنت تروست. Voilà. Il est un peu difficile en début, mais après c'est facile. C'est bon. Voilà. Mais commence à تقسيح شوية تخميت فورو يا خمي mais après ça fait c'est حاسة السنة تقنت c'est bon. وتتسخ شيء تصل لاباطا سختيت خويس ما فينش تقرت وفي شنايا تصنع ساكاش انت تشارك حسن زي لي فو دو بريك ديك شويه فرomage مش ميك فرomage غاشنت موتزاريلا نيخ من مش ميك قنت يسا داخل ما خصوص تقنت بويا زيد قنت اسمين تخسنت قنت باش سقان خضات هما نيخ طون نيخ كفتا نيخ قنت بين تخسنت نيخ فرomage غير فرomage قنت لي سيغارو فرomage إذا الصباح الطاس كومي شنا نغسل كيش نتي تشاركخ جاكيرت وويد خشان كيش نتي تشاركخ نهار نغسل كيش نتي تشارك خاصوي ما صافي اسكرامون مرا ودا زوتو تقنت شادي دي الزج تقنت كفاران قوت كسيبو الزج كسيشا اش نتي تسنش دو في خدي الزج تحسن قد كروستيون تكروروش تصبحان تطاسي وتشيبو الزج تفسوس كني تقنت اسمش خصن تسويت ما خصت تقنت كفاران كي خرم قراجي كي خدايس الزج صافي اتساس خدي الزج دير مقرا صافي دغيا تلنا خصها تسنقسنت قسنت تاسي يمشي سقاني يدار نونت فوالا ونتورن جبرت لا فرشات شويت وها حتى دار نغسي جوفوس عريضه التليفون تصوخ الزيت اش هو هذا يعذر عزرا كيش انت تشارك حتى الصباح التصنع كيش انت تشاركه صافي كسخت سويت ما كيس مش سقانا كيس لي صوص سوا كاتشوب نيخ مش ميقا من غاشن على حسب مناش انت تعجبن تاوينو وين ديسني تعجبن بس كاتشوبي بس لاصوص مش سقانا من المشوي يدوز الصباح ما شاء الله والله يراد الصبح صوات طاس ما شاء الله تمني ان شاء الله يتماسوا هذاكم يعجب مري يعجبكم جمعي كومونتير عافاكم بارطاجي لا غوسيت تيريفيا دوز الصبح طاس شنو ما شاء الله يتمنى ان شاء الله داكم يعجب داكم تكريت مسويت ما بارك الله فيكم عافاكم شكرا تسفم دغاري غا فيديوهاتينو زرم فيديوهاتينو تقمي جام تجمعي كومونتير بارك الله فيكم اكنوي الجابي شكرا صافي قوم كيما تسويت ما يسمع تمني ان شاء الله داكم يعجب تمني خا تسيم لا باتيني دي تقيرتو سيد تصبح انت الطاس لا باتا فيلو مي لا باتا فيلو تريونغل توارمت نيكي خمني تنيس شنا ومني خاورتنا ان شاء الله توارم مشيت تسوات الشيبوز شتوات شتيت غخمي هما كفارن تتوا هذه الزج ومني خاورتنا ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله يتمسوا يتما بسلامه.